بصوا هنا انا حاشيه الفراخ من جوه، وحاطه زبده على سمنه على الوش. حكايه، والله العظيم حكايه. سوق قمر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين إيه قبل ما نبدا الفيديو هنصلي على سيدنا محمد. وما تنسوش تعملوا لي اشتراك ولايك للقناه. عايزه اكبر قناتي. احنا النهارده هنعمل صينيه فراخ بالبطاطس، بس طريقه سهله قوي قوي قوي. اول حاجه هنعمل منقوع الملح عشان الزفاره بتاعه الفراخ، ودي بتتساب فيها نص ساعه لساعه. بجيب ميه وبحط فيها 3 معالق دقيق، وبحط فيها فلفل اسمر، وبحط يجي من 4 ل5 معالق ملح، وزعتر. حاطه زعتر حاجه بسيطه، يعني معلقه لنص معلقه صغيره. تمام. وبقلب كويس قوي عشان الدقيق ما يكلكعش. بقلب لحد ما يفك. تمام. وبعد كده بعصر طبعا اساسي الليمون. بعصر ليمونتين حلوين يعني كده اهو، زيكم كده زي قلوبكم العسل. تمام. ده المنقوع يا جماعه. بصوا ما تنسوا بقى اي زفاره، سواء لفراخ لبط او حمام. انا هنا كنت منضفه الفراخ قوي قوي، وطبعا شايله السايل اللي بيبقى تحت الجلد، ده لازم يتشال. تمام. انا هنا وريتكم ان الفراخ بيبقى فيها في العظم كده دم. اتفرجوا بقى على الفراخ لما تطلع من الميه، شوفوا هتبقى بيضه ازاي، بس طبعا الميه دي هتشرف. هنا بقول لكم نص ساعه لساعه هنسيبها. وعلى الوش بحط بصلايه صغيره مقطعاها. بس كده، من نص ساعه لساعه. هنا بقى هنحضر الصينيه. انا عندي بطاطستين طماطمتين. انا بحب السبايسي، ممكن تستبدلوا برومي وبصل. هنقطعهم شرايح هنا جبت صينيه. هنحط الاول البصل. تمام. انا مقطعه شويه بصل حلوين، بقطعهم صغير مش دواير، لان كده بيعمل صوص حلو قوي وبيتغمس، بيبقى طعمه حلو احلى من الدواير. وبحط بقى عليها معلقتين ملح، معلقه فلفل اسمر حلوه زيكم كده. وافضل بقى اقلب فيهم من البصل لحد ما البصل كله يتبل بيهم الاول. وبعد كده هحط كل الخضار. الفلفل، وبعد كده الطماطم، وبعد كده البطاطس. بصوا انا في الاكل انا بحب البهارات. يعني احب الزعتر الكاري، الحاجات دي انا بحبها. في ناس تانية ممكن تقولك لا انا بكتفي بالملح والفلفل الاسمر والبهارات الاساسية. انا اللي مش حابب يحط حاجة من اللي انا حطاها مش هيحصل اي حاجة يعني. انا بحب احط مع الفراخ في الصينية بحب احط عسل. ممكن اللي ما عندوش ما فيش مشكلة. حطيت بابريكا مدخنة. حطيت زعتر. حطيت فلفل اسمر. حطيت كاري. وشوية زيت وبهارات السبع بهارات. قلب بقى، قلب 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 قلب. قلب قوي قوي يعني، قلبه كويس قوي قوي. طعمها حكايه يا جماعه، طعمها حكايه قوي. انا هنا بقى قلت المعلقه بقى ما بديهاش بقى. شيل المعلقه على جنب. يلا بينا بايدينا. غسله ايدي كويس على فكره. بصوا بقى هنا بعد نص ساعه. انا هنا هوريكم بقى الفراخ تطلع من الميه عامله ازاي. فله والله العظيم، ولا ريحه زفاره ولا دم ولا اي حاجه. بصوا يا جماعه، بيضه العظم نفسه ابيض، بيتكلم عن نفسه. بصوا. بصوا قمر، والله قمر. زي ما قلت لكم ان الميه دي تنفع للحمام وللفراخ وللبط. حاجه واو قوي يعني. جربوها على ضمانتي. لو وصلت لحد هنا ما تنسوش الاشتراك، واكتبوا لي كومنت حلو زيكم. هنا بقى انا هحط الفراخ في الصينيه، عشان طبعا لازم تتبل بيها. وممكن يا جماعه انتوا تتبلوها بالبصل والليمون والبهارات وتسيبوها ليله يعني. بس انا هنا ما سبتهاش، كان طعمها روعه. اركني بقى معلقه بقى على جنب بقى انتي. ملكيش لازمه دلوقتي. تمام. آه، ادهنوا. وانا حطيت شويه بصل برضو تحت الجلد، حشيتها برضو بصل وحته وطماطمايه. دي سبتها تحت الجلد حتى بالسوا. ايوه. تحفه يا جماعه. بعد كده بقى بسكينه يلا
بسكينة كده وانتقموا. دي يا جماعة كانت فرخة وزنها 2 كيلو ونص. قلت اخلصها من الحياة وهم الحياة. زبدة او سمنة لو عندك حطي على الوش كده اهو. هي كانت سايحة عندي بس انا قمت يعني عرفت اعملها. بس كده. واكون هنا هوت انا كنت حاطة عاملة الفرن بربع ساعة كنت مشغلاه. وهدخل الصينية على الفرن على طول. تكون مش في النص، تكون تحت النص بشوية. يعني حطوها على الرف اللي فوق النار. فاهميني؟ لو البوتاجاز بتاعكو عينه واطية شوية ممكن تحطوه تحت فوق النار على طول، مش على الشبكة. لو البوتاجاز كويس يبقى في النص. مع السلامة. باي يا فرخة. فرخة يا فروجة في كذا لغة بتتقال بيها. بصوا كلموني على الانبهار، كلموني على الجمال، كلموني على اللون. كلموني على الريحة. بصوا قمر والله العظيم. كانت قلبة الدنيا. انا مش عارفة اقول لكم ايه. حلوة قوي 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 وقمر قوي وكانت مستوية جدا. يا جماعة طعمها كان تحفة والرز مفلفل قوي وابيض. وجربوها على ضمانتي هتحبوها قوي. ويلا باي اشوفكم في فيديو جديد.